بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي مشاهدي قناة الأثر الكبير، طبعا النهاردة هنتكلم عن موضوع مهم جدا وإحنا بنعيش فيه من زمان. موضوع يعني اتكلمنا قبل كده يمكن السنة اللي فاتت فيه وادينا الأسباب، وهو موضوع طبعا انتشار الأوبئة والأمراض عند الفراعنة. طبعا احنا قناة الأثر الكبير زي ما احنا قلنا بتلقي الضوء على حياة المصريين القدماء، طبعا فاحنا بنتكلم عن أوجه الحضارة المصرية القديمة، بنتكلم عن التاريخ القديم، عن كل حاجة في حياة المصريين القدماء. طبعا زي ما احنا شايفين الأيام دي يمكن منذ العام الماضي، وطبعا العالم يعيش جائحة كورونا، فبالطبع احنا ألقينا الضوء على الأمراض والأوبئة عند الفراعنة. احنا من خلال دراستنا لتاريخ المصريين القدماء الطويل منذ عصور من قبل التاريخ إلى نهاية العصور التاريخية، طبعا شفنا ان لم تنتشر الأمراض بصورة كبيرة في الحقيقة. يعني زي ما احنا شفنا مثلا على سبيل المثال هذا الوباء، وباء كورونا، لما شفناه من السنة اللي فاتت انتشر لحد دلوقتي رغم التقدم اللي فيه العالم كله، رغم محاولات كتير وأمصال يعني صنعت كتير وما إلى ذلك، لكن العالم لحد دلوقتي لم يستطع السيطرة على هذا الفيروس اللعين. لكن مثلا على سبيل المثال لو شفنا أيام المصريين القدماء، احنا لم نرى في حياتهم قط يعني مرض انتشر بهذه الصورة الكبيرة. احنا النهاردة في الحلقة دي هنتكلم وهنقول لهذه الأسباب لم تنتشر الأمراض والأوبئة عند المصريين القدماء. احنا هنشوف دلوقتي ايه الأسباب اللي خلت الأمراض والأوبئة لم تنتشر في زمن المصريين القدماء. في البداية نتكلم، هل كانت هناك أمراض وأوبئة عند المصريين القدماء؟ نعم، احنا عارفين على مدار العصور في الدنيا كلها، يعني منذ بدء الخليقة، وطبعا بالطبع ان هناك كانت أمراض وأوبئة، فبالطبع ان الأمراض والأوبئة كانت يعني في عصر المصريين القدماء. لكن ايه السبب اللي خلى المصريين القدماء لم ينتشر عندهم الأوبئة بهذا الشكل مثلا؟ ده ليه أسباب طبعا كتيرة. أنا أتطرق النهاردة لهذه الأسباب. هنشوف أول حاجة، احنا عارفين أن المصريين القدماء كانوا متقدمين طبعا تقدم كبير في الطب، واحنا قلنا قبل كده واتكلمنا عن الطب في مصر القديمة، وقلنا ان المصريين القدماء تقدموا تقدم هائل في الناحية الطبية والعمليات الجراحية وتشخيص الأمراض وما إلى ذلك، سواء المزمنة أو الأمراض البسيطة وما إلى ذلك. وشفنا طبعا عملية التحنيط كانت على رأس هذه العمليات طبعا اللي تحفظ الجسد آلاف من السنين، زي ما احنا شفنا المومياوات اللي موجودة قدامنا اللي كانت لكل أشخاص عديدين، آلاف من المومياوات المحفوظة منذ آلاف السنين بالطبع لحد الآن. طبعا تقدم المصري القديم في الطب هو يمكن من الأسباب اللي ساعدت على عدم انتشار الأمراض والأوبئة عند المصريين القدماء. وإحنا عارفين أن هناك أطباء مشهورين يمكن على مدار العصور المصرية القديمة كلها، يمكن ابتداء من الطبيب حسراع من عصر الدولة القديمة اللي مشهور جدا، وهناك كانوا أطباء كتير كمان غيره، واستمر يعني الطب إلى نهاية العصور المصرية القديمة، وشفنا عمليات جراحية طبعا. وعندنا وصلنا من عصر المصريين القدماء برديات كتير كانت بتحكي أو بتوصف علاج طبعا الأمراض، سواء الأمراض المزمنة أو الأمراض البسيطة. طبعا منها يعني على سبيل المثال بردية إبرس اللي هي كانت بتقدم 700 وصفة أو 700 علاج لأمراض مختلفة، منها الأمراض الكبيرة مثلا زي السكر والضغط وطبعا والأمراض المزمنة وقلب وما إلى ذلك، الأمراض البسيطة وما إلى ذلك زي الصداع، زي يعني وجع الأعين، المعدة، الجهاز الهضمي، يعني فيها كانت 700 وصفة أو علاج لأمراض مختلفة. طبعا يعني غير المصري القديم كان تقدم في الناحية الطبية. هنشوف ان المصريين القدماء اعتادوا على الطب البديل والتداوي بالأعشاب كمان، واحنا عارفين ان مصر هي بلد زراعي كانت بتقوم فيها الأعشاب طبعا بطريقة كبيرة، وطبعا اهتم المصري القديم بهذه الأعشاب. المصري القديم اعتمد على الطب البديل واعتمد على الأعشاب في التداوي، فدي كانت يمكن تاني أو من الأسباب اللي أدت إلى عدم
يعني انتشار الأوبئة. احنا لحد دلوقتي الناس أحيانا يعني في وصفات أو لعلاجات معينة، حتى علاج كورونا الناس بتقول نشرب السوائل مثلا زي اليانسون. لحد دلوقتي احنا بنقول الكلام ده. هم المصريين القدماء كانوا بيعملوا الكلام ده منذ أقدم العصور، يعني كان اعتمادهم الكبير على الطب البديل وعلى التداوي بالأعشاب، وخاصة طبعا يعني الأطباء أو الكهنة في المعابد. بعد كده أنا عايز يعني أنبه لحاجة، إن المصريين القدماء اهتموا ببناء الجسم، فكان الاهتمام عندهم كان الجسم مثلا مهم جدا بالنسبة لهم. ليه؟ احنا عارفين ان المصريين القدماء كانوا في وقت مبكر من الزمن، يعني من آلاف السنين، فكان مثلا يعني التقدم مش زي الأيام دي مثلا في العالم، فبالطبع انه هو محتاج جسم سليم. يعني شوف مثلا على سبيل المثال لما كانوا يجيبوا الأحجار من جنوب أسوان إلى الشمال، شوف لما كانوا يبنوا الأهرامات، يعني شوف مثلا على سبيل المثال منذ عصر الدولة القديمة ما يقرب من 3000 سنة قبل الميلاد، وشفنا ان الأحجار الضخمة اللي تزن مثلا أطنان 4 طن 5 طن 3 طن 6 طن، شوف يعني كانوا يحطها المصري القديم. فكان أنا أقصد إن كان بيعتمد على بناء الجسم، فكان المصريين القدماء يهتموا ببناء الجسم اهتمام كبير جدا جدا جدا، في التغذية السليمة، في الألعاب الرياضية، في الرياضة، في ما إلى ذلك. عشان كده إحنا شفنا إن الجسم المصري القديم كان يقاوم الأمراض، يعني ما كانش بالسهل جدا، لأن هم كانوا بيحبوا بناء الجسم، كانوا يهتموا ببناء الجسم منذ طفولة، يعني من أول ما يكون يعني الشاب أو الطفل الصغير بيهتموا ببناء جسمه إلى أن يكون رجلا، لأن هم زي ما أنا قلت كانوا بيعتمدوا حتى في العصور يعني اللي سبقت عصر الدولة القديمة، وفي عصور ما قبل التاريخ كنا نشوف يعني مثلا كانت الطبيعة في مصر يعني تحتاج إلى جسم قوي كي يحمي نفسه الإنسان. مثلا على سبيل المثال في عصور ما قبل التاريخ كان يعتمد على نفسه في الأكل، يحمي نفسه من الحيوانات المفترسة وما إلى ذلك، فبالطبع أن كانوا بيهتم ببناء الجسم منذ أقدم العصور. بعد كده هنشوف اهتمام المصري القديم بالمأكل والمشرب، ودي كانت من الأسباب المهمة التي تقاوم الأمراض. بالطبع حتى إحنا دلوقتي لما بنتكلم يعني منظمة الصحة العالمية، جميع الأطباء في كل أنحاء العالم بيقولوا إن لازم الإنسان يكون أكله وشربه سليم، وبنوصي بشرب الماء والأكل الخضروات والأكل السليم وطهي الأكل جيدا. كل الكلام اللي إحنا بنقوله دلوقتي أو اللي بيوصى به الآن دلوقتي عشان مقاومة الأمراض والأوبئة مثل كورونا وغيرها، المصري القديم كان بيعمله من آلاف السنين. يعني كان المصري القديم يهتم بالماء اهتمام كبير جدا جدا جدا، وورد حتى في نصوص التبرئة عند المصريين القدماء أمام المعبود في العالم الآخر. يعني وده أنا قلته قبل كده إن من نصوص التبرئة عشان الإنسان عندهم يدخل الجنة وما يكونش من أهل النار وما إلى ذلك، كان يقر ويعترف انه لم يعكر ماء النيل، انه لم يعكر الماء، يعني مثلا انه لم يسرق، انه لم يزني، انه لم يرتكب جريمة، انه لم يقتل احد، انه لم يعكر ماء النيل. يعني شوف وصل الامر باهتمام المصري القديم بالشرب أو بمياه الشرب إنها وردت في نصوص التبرئة، وكان الإنسان يقر ويعترف بها في الحياة الأخرى عشان يدخل الجنة. بعد كده اهتمامه بالمأكل. طبعا كان المصري القديم في الحقيقة، وإحنا عارفين إن مصر بلد زراعية، وطبعا إحنا عارفين الحضارة المصرية قامت على الزراعة على ضفاف نهر النيل، وكانت مصر غنية بالماء زي ما إحنا عارفين من نهر النيل، فكان الأكل اللي عندهم يتم اختياره بطريقة جيدة. كان المصري القديم يعتمد على الأكل الزراعي، الأكل الطبيعي جيد جدا، يعني مثلا بصل والثوم والخس والخضروات والقمح وما إلى ذلك. فكانت يعني هذه المأكولات كانت جيدة تفيد الجسم. تعال نشوف هيرودوت لما زار مصر قال ايه، أو لما زار مصر كتب عن مصر ايه. هيرودوت لما كتب عن مصر قال إن المصريين القدماء هم أكثر شعوب العالم صحة. ليه؟ حيث اعتمادهم على النيل أو ماء النيل، واشتغلهم بالزراعة وأكل الخضروات وأكل الثوم وأكل البصل والليمون والخس وما إلى ذلك. حتى كمان
يعني أذكر المقريزي، المؤرخ المقريزي المعروف برضو كتب عن مصر نفس الكلام اللي قاله هيرودوت في عصور ما قبل التاريخ، قاله المقريزي في القرون الماضية، وقال إن المصريين هم أكثر شعوب العالم صحة، زي ما قال هيرودوت بالظبط. وقال حيث أن المصريين القدماء كانوا بيعتمدوا على الزراعة وبيعتمدوا على أكل الخضروات والأكل الطازج، عشان كده إحنا شفنا إن الأمراض لم تنتشر أو الأوبئة لم تنتشر عند المصريين القدماء. بعد كده بعض الناس في مصر القديمة كانوا بيعتقدوا كمان إن المرض لما كان يجي لواحد أو ده يعني عقاب من المعبود أو الأرواح الشريرة وما إلى ذلك، فعشان كده كان أول ما أحد يصاب بالمرض يجري على المعبد، وهناك الكهنة الأطباء يقومون بتوفير العلاج له. وطبعا دي كانت حاجة مهمة جدا، يعني زي ما احنا بنعمل دلوقتي. يعني مثلا يعني بعض الناس بتقول ان احنا لازم ندعي ربنا ان يخفف يعني هذا الوباء او يشفينا او يحمينا من هذه الامراض والاوبئة. يعني كان المصريين القدماء عندهم الناحية الدينية، مع الفارق طبعا احنا دلوقتي بنتوجه الى الله لان احنا عارفين ان ربنا هو الخالق، وان كل دي حاجات يعني ربنا يقدر عليها. هم كانوا بيعتقدوا ان معبوداتهم يعني هي اللي غضبانه عليهم فجايبه لهم هذه الامراض، فبيروحوا طبعا يعني المعابد ويتوسلوا الى المعبودات كي يشفوهم من هذه الامراض. يذكرني من حياة الفراعنة ان لما كان مثلا احد يصاب بمرض معين او مرض معدي او ما الى ذلك، يعني مثل الاوبئة اللي بتنتشر الايام دي، احنا عارفين ان فيروس كورونا فيروس معدي طبعا زي ما احنا شايفين العالم كله، كان بيتم التعامل مع هذه الامراض بطريقة لائقة في أيام المصريين القدماء. على سبيل المثال مثلا لو ظهرت على أي شخص مثلا علامات مرض معين معدي، كان بيتم عزله، وطبعا بيتم التعامل معاه بطريقة لائقة. مثلا إذا كانت يعني الكهنة الأطباء يتعاملوا معاه أو الأطباء يتعاملوا معاه بطريقة ما مع هذا المرض مثلا، ويتم عزله ويتم كشف عليه مثلا في الحرارة، وطبعا يشوفوا بيدوا له الوصفات اللي هي كانت يعني مظبوطة تماما لهذا المرض، ويتم عزله لأن كانوا بيهتموا زي ما أنا قلت بالصحة العامة. فكان يعني مثلا ما يحبوش يقوم بعدوة مثلا كذا ولا كذا، كان بيتم عزل الشخص المريض في مكان ما، مثلا سواء في المعبد أو في منزل أو في إلى ذلك، ويتم تقديم العلاج اللازم له. فعشان كده لم يعني تنتشر الأمراض عند الفراعنة. يعني ملخص القول في الآخر نقدر نقول إن الأسباب أو من الأسباب التي اتبعها المصري القديم وكانت أسباب في عدم انتشار الأمراض والأوبئة المعدية عند المصريين القدماء نقدر نلخصها مثلا في الآتي. نمرة 1، اهتمام المصري القديم بالنظافة العامة. المصريين القدماء كانوا بيهتموا بنظافة الجسم، بيهتموا بالنظافة العامة، بيعتمدوا طبعا اعتماد كبير على الماء النظيف والأكل النظيف وما إلى ذلك. يعني مثلا النظافة العامة، المأكل النظيف، المشرب النظيف. واحنا قلنا حتى يعني زي ما انا قلت كده آراء بعض المؤرخين مثل هيرودوت والمقريزي، شوف لما قالوا ايه، قالوا ان المصريين القدماء سلموا من الامراض والاوبئة حيث انهم اعتمدوا على أكل أنواع معينة، وأنهم بلد زراعية، واعتمدوا على النهر النيل في المشرب حيث الماء الجيد وحيث المأكل الجيد. يعني نقدر نقول اللي يعني من الأسباب اللي خلت المصريين القدماء أو في أيامهم لم تنتشر مثل هذه الأمراض والأوبئة ده الموضوع ده، موضوع المأكل والمشرب، ودي حاجة كانت مهمة جدا. أيضا كان يعني عزل المريض مثلا في الأمراض المعدية يتم عزله في مكان زي ما أنا قلت، ويتم التعامل مع المرض بتاعه بطريقة لائقة. وإحنا عارفين أن المصريين القدماء كانوا متقدمين جدا في موضوع الطب، وأنا قلت أن يمكن
من أكبر الحاجات اللي عملها المصري القديم اللي يعجز العالم لحد دلوقتي يعملها. طبعا موضوع عملية التحنيط اللي بتحفظ الجسد دي أكبر عملية جراحية العالم كله لحد دلوقتي ما يعرفش يعمل زيها. معنى كده إن المصريين القدماء كانوا متقدمين في موضوع الطب. عشان كده المصريين القدماء واهتمامهم كمان بالجسم زي ما أنا قلت، اهتمام المصريين القدماء بالجسم سليم منذ الطفولة وتربية الأجسام إن هي تكون رياضية قوية، ده طبعا من الأسباب اللي خلت عدم انتشار للأمراض. احنا عارفين إن العالم كله بالطبع إن نقدر نقول مفيش حد يقدر يحكم إن أيام الفراعنة لم يكن هناك أمراض ولا أوبئة، بالعكس ممكن يكون كانت هناك أمراض وأوبئة كتيرة، لكن احنا بنتكلم دلوقتي على عدم انتشار هذه الأمراض ولا أوبئة. إيه اللي خلى المصريين القدماء لم ينتشر عندهم؟ لان احنا درسنا تاريخ الفراعنه وما شفناش، ودرسنا حضارتهم لم نرى يعني مثلا جائحه جت مثلا قضت على عدد كبير من الفراعنه، قضت على يعني لم يكتب يعني ان هي جت حاجه يعني خلصت مثلا على عدد كبير زي جائحه كورونا مثلا. احنا دلوقتي جائحه كورونا شوف العالم كله مرتبك بسبب هذه الجائحه، احنا ما شفناش ارتباكه في مصر القديمه من خلال دراستنا كبيره حصلت. لان المصريين القدماء حد يقول طب انتوا عرفتوا ازاي؟ لان المصريين القدماء كانوا بيسجلوا كل حاجه عن نفسهم، كل حاجه زي ما احنا عارفين ابتداء من العصور التاريخيه منذ توحيد الملك نارمر لمصر الموحده لقطري مصر، وطبعا بدات العصور التاريخيه وبدانا نشوف كل حتى في عصور قبل التاريخ أرخوا الاحداث بتاعتهم. فكل حاجه عن حياه المصري القديم، يعني تاريخ مصر القديم انا قلت قبل كده عشرات المرات هو اكبر تاريخ موثق، لان المصريين القدماء كتبوا كل حاجة عن حياتهم في اللغة المصرية القديمة، كتبوا كل حاجة عن حياتهم طبعا على جدران المعابد، على جدران المقابر، على اللوحات، على كل مكان، يعني كتبوا كل حاجة عن حياتهم. فبالطبع احنا عارفين تاريخ مصر القديمة كله، وبالطبع ان احنا شفنا عدم انتشار لهذه الأمراض والأوبئة. عشان كده أنا بقول في قناة الأثر الكبير يا ريت احنا نهتم، يا ريت نشوف المصريين القدماء كانوا بيعملوا ايه، عشان كده احنا نشوفهم ونقلدهم، وطبعا العالم كله يشوف المصريين القدماء كانوا بيتعاملوا ازاي مع هذه الأمراض والأوبئة، عشان كده يخف المرض أو تخف الأمراض أو يقل انتشار الأمراض والأوبئة بين الناس بالطبع، لأن هم المصريين القدماء في الحقيقة يعني جديرين ان الواحد يشوفهم عملوا ايه. زي ما احنا بنوا حضاره كبيره، العالم كله لحد دلوقتي احنا ما نعرفش نعمل عمليه التحنيط، العالم كله ما يعرفش يعمل هرم زي الهرم الاكبر ولا الهرم الاوسط، المعابد اللي صامده من الاف السنين زي ما احنا عارفين. يعني كل حاجات المصري القديم طبعا تستدعي فعلا الدراسه. عشان كده نشوف المصريين القدماء كانوا بيعملوا ايه لعدم انتشار الامراض والاوبئه ونتعلم منهم ونشوفهم. عشان كده احنا حبينا نلقي الضوء على مثل هذه الأحداث ونشوف نتعلم إزاي المصريين القدماء كانوا بيقضوا على الأمراض والأوبئة في زمنهم.